والذين لا يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وما على صراطهم حافظون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون ومن لم يعلمون ما علمهم ولمن يتخذ من دونه أولياء فالله الولي ومن يتخذه على كل شيء قدير قالوا السماوات والأرض جعلت من أنفسهم أزواجا ومن الأنعام أزواجا ومن الله لا يؤمن إلا ما هو العزيز الحكيم تكاد السماوات يتفطرن منه ومن فوقها ومن الأنعام أزواجا يضرب في رزقه في شيء وصل ثم قالوا السماوات والأرض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله